سلام البنات، مساء الخير، مساء الورد والياسمين. ان شاء الله الفيديو تاعي هذا يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جيت وجبت لكم معايا المعجون تاع الصفرجل. على بالكم باللي الجزائر معروفة ب les confitures والمعاجن، كل منطقة وعندها الطريقة تاعها. اليوم جبت المعجون تاع الصفرجل، يلا تبعوا معايا نشوفوا المقادير. نبداو بسم الله. عندنا كيله تاع صفرجل، كيله تاع سكر، كيله وشوية تاع الماء. عندنا القارص باه ما يكحلناش الصفرجل تاعنا، وعود تاع القرفه. وهنايا درت saladier فيها الماء ودرت فيها القارص باه ملي نقشر الصفرجل تاعي بعد ما غسلته ونظفته مليح نلوحو في القارص هذيك باه ما يكحالش. كيما راكم تشوفوا تبعوا الطريقة مليح رايحين تفهموني. نحكوا القارص كيما هكا على الصفرجل باه يبقى la couleur تاعو ما تبدلش. نكملوا الحبات تاعنا كامل، نقطعوهم نحيو لهم الزريعه هذيك اللي داخل ونرجعوهم في الماء تاعنا باه ما يكحلوش. اللي تقطعيها ثم ثم رجعيها، ديري لها شوية تاع القرص ورجعيها في الماء باه ما تكحلكش. هنا نديرهم يفوروا، راني حطيتهم في الكسكاس. الصفرجل يطيب ليه واحد 10 دقائق même pas يطيب. وهذاك الماء نديرو للتفوار بالقرص نتاعو، نفورو عليه باه يقعد الصفرجل تاعنا la couleur تاعو كلاغ ما تحمرش ما تبدلش. ونروحو نوجدو ال sirop تاعنا. هنا راني درت الكيله تاعي تاع السكر، عود تاع القرفه، كاس وشوية تاع الماء، طرنشه تاع القارص، ونخليوه. وهنايا انا درت له القشور هذوك اللي نحيتهم من الصفرجل، على خاطر على بالكم القشور والبذور تاعو فيهم la gelée هذيك باه يجينا عاقد ال sirop تاعنا. ومن بعد نصفيهم، ما نخليهمش. دوك نصفي ال sirop تاعي نخليه يقعد transparent كيما راكم تشوفوا فيه. هنا الصفرجل تاعي دخلي فيه الموس هكا سيداتي، تعرفيه باللي طاب واحد 10 دقائق ولا، ونلوحو في ال sirop تاعنا. وهنايا نخليوه يغلي، وكل ما يجي هذيك الرغوه هذيك تتشكل هذيك الرغوه نحيوها، على خاطر هذيك هي اللي تفزدو من بعد ويقرصلنا. نخليوه على نار متوسطه راهو يطيب، وكل ما يجيو هذيك الرغوه نحيوها. راكم تشوفوا كيفاه راهو بسم الله ما شاء الله، la couleur تاعو روعه، ال sirop ما شاء الله. وهنا كي تشوفيه بدا يدير هذوك الفقاعات، يعني هنا تقدري تطفيه ليه. وهنا كانت طريقه التقديم، كنت قدمته مع الرخصيص الجوزي القسنطيني اللي راني دايرت لكم عليه فيديو خاص رايحة نحطه مباشرة بعد هذا الفيديو، اللي جاء روعه ما شاء الله. وكما راك تشوفي سيدتي، نتمنى يكون الفيديو تاعي هذا نال اعجابكم، ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله وفيديو جديد. ما تنسوناش ب j'aime، بارك الله فيكم.